سلام سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد. الناس اللي كيبغيو حليب بدون لاكتوز، وحتى الناس ديال الكوليسترول، وحتى الناس كذلك اللي عندهم حساسية من الجلوتين، هذا الفيديو ليكم. غادي نوريكم جولة في بيم وانواع الحليب اللي كيتباع فيها، وغنهضروا على كل نوع بتفصيل ممل ومع الثمن ديالو. يلا بقاو معايا حتى الاخير. واول واحد عندنا هو حليب جوده الازرق اللي الثمن ديالو 10 دراهم فاصلة 90 سنتيم، طبيعي 100%، معقم بتقنية UHT باش يبقى محافظ على الجودة ديالو مده طويلة. وعندنا كذلك حليب ديال سليم، طبيعي ومعقم كامل الدسم، مصدر ديال الكالسيوم والبروتينات، والثمن ديالو كيدير 10 دراهم فاصلة 90 بالنسبة للتر. وعندنا كذلك هذا الحليب ديال سوبتيل بدون لاكتوز من la marque ديال جوده. هذا الحليب مخصص للناس اللي عندهم مشكل مع اللاكتوز، يعني ما كيهضموش الحليب العادي مزيان. الثمن ديالو 12 دراهم فاصلة 90 بالنسبة للتر، مقوى بالفيتامين A و D3 وكامل الدسم، ومثالي للناس اللي عندهم حساسية من اللاكتوز وكيبغيو حليب خفيف على الجهاز الهضمي. ودابا غندوزو لحليب جوده البرتقالي اللي الثمن ديالو كيدير 11 دراهم فاصلة 45 لتر. هذا نص دسم، ما فيهش الكوليسترول بزاف وسهل الهضم، مناسب للناس اللي كيبغيو يراقبوا الوزن ديالهم ولكن ما كيبغيوش يتنازلوا على الطعم ديال الحليب الحقيقي والطبيعي. وكاين حتى هذا الحليب الاحمر من la marque جوده، zéro سكر مضاف و zéro مواد دهنية، مثالي للناس اللي كيديروا الريجيم، والثمن ديالو داير 11 درهم فاصلة 45 سنتيم اللتر. وعندنا كذلك حليب دوست اللي كيكون كامل الدسم ومعقم ب UHT، الثمن ديالو 9 درهم فاصلة 90 سنتيم. دابا غنهضروا على الاحجام الصغيرة. كاين هذا ديال جوده نص لتر ب 5 ديال الدراهم اللي حتى هو كيجي معقم، وكاين كذلك هذا ديال دوست اللي تا هو 500 مليلتر، داير الثمن ديالو 5 دراهم فاصلة 30 سنتيم. كاين كذلك هذا كيجي بعبوه صغيرة اللي هضرنا عليه بلا لاكتوز، كيدير 6 دراهم فاصلة 90 سنتيم فيه نص لتر. وكاين حليب كرواسونس للدراري الصغار من la marque جوده اللي معروف، والثمن ديالو 6 دراهم فاصلة 80 سنتيم. هنا بيم كتكون كتوفر لنا جميع انواع الحليب، كل واحد بالخصائص ديالو والفوائد ديالو مع الاثمنه بطبيعة الحال. قولوا لي شنو النوع المفضل عندكم وباش تنصحوا الناس، وخليو لي في les commentaires شنو تبغيوني نهضر لكم في les vidéos الجايين. بسلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جاي.